محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قسي بن كلاب بن مره بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر بن مالك بن نزر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن الياس بن مزر بن نزار بن معاد بن ندنا بن نعود بن هميسة بن سلامان بن عوس بن بوس بن قموال بن نبي بن عوام بن ناشد بن حزاء بن بلداس بن يضلع بن طابخ بن جحيم بن ناحش بن مخي بن عيفي بن نبقر بن عبيد بن الدوعة بن حمدان بن سنبر بن يثرب بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن ذي شاء بن عيسى بن نقناد بن نهام بن مقصور بن ناحث بن زارح بن سمين بن مزعيب بن عوز بن عرام بن قيدار بن إسماعيل عليه السلام بن إبراهيم عليه السلام بن نذر بن نحور بن صاروخ بن نرغوى بن فالق بن عابر بن نارف خشوع بن سام بن نوح عليه الصلاة والسلام بن لامك بن متشالخ بن إدريس عليه السلام بن يارد بن مهلاي بن قنان بن نانوش بن شيث عليه السلام بن ندم عليه السلام بن ندم عليه السلام بن ندم عليه السلام شجر سيدنا خاتم النبي صلى الله عليه وسلم.